عليه. هاي بهية، هاي بهية. كس اختها. ماكو حد، ماكو حد يصور، حد يصور. ايش بيها بهية؟ قول صوروه. انا فقدت من امي من وقت، بس امي الثانية عوضتني، هي بيبيتي وام كفاية طيبة. زين انتم ملتمين يمي، انا اذا مت تبكون علي؟ لا، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك. شنو تموت؟ ليش تموت؟ ايش بيك؟ ادري عمر طويل، قابل اني عمر نوح رب الدنقة. يا. انت شو قد ابويا يعني؟ يا. كس اخت ابوك، ايش ما يبكي بوجه الله؟ عبد الله، عبد الله، لو يجي الرضا ما تصير عم، حتى على الرضا ابن النعال. شوف شوف شوف، شتم عليك. وذاك اليوم ايش بيه ما يعطيك السيارة؟ ايش سوى؟ يا معود ما بي شي، عطلت بس انا انقهرت عليك. ظل يحكي عبد الله تعال تسويها. يروح ويجي عليك. شلون راح اصير والرضا ما تصير، لو يجي الله يسوي لي سبير. ادري الله في تركي ابن الكلب. ابوك ينيش بس بأدب. فهو عبدو اعصابه صايرة قوية. صابيعي صابيعي ريتك. لا تقصر ايده خطيه، ايده قامت توجعه. اخ ايديه كافي. يلعب حديد. ايديه كافي. يلعب حديد هو. عبدو. يا حبيبي. اريد احماض امينيه جيب لي طالعه إياها. ورد ايد الولد خطيه. هو راح اجيب لك إيه، نازل هذا الجديد الطوش. ايده لا تقصر ايده حيل. ايده صارت حمراء. اي. اريد نوكسي فلود حتى اخذ يصير عنده طاقة من اتمرن. ابو الطاقة صلي على محمد وآل محمد. ابو الطاقة تعال جاي. هذا واحد على اليوتيوب. إيه. ابو الطاقة يعني يقول لك بدل ما تاخذ فياجرا خذ داطله، هو يقوم عيرك. انا اذا اموت الله يقول لي هلا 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 هلا، شو تريد؟ نرقيله علشون نعناع لو معسل؟